اليوم بدنا نبلش بسلسلة، يعني بداية جديد. اليوم بدنا نشوف أي فينا الناط ندعي فيها طبعا، فعشان هيك عن إيدينا الأدعالي. لأني لاعب فيها، هيدي الحقيقة، ولا ما قلتلكن شي غلط، لأنه ليكو أنا قدي صرت دغري. يلا لازم ننط أعلى عشان نقدر ناخده. يلا أعلى. هلا خلونا ننزل نروح هاد البناية عشان نشوف ال VIP هون. هون لازم نربح مزة. اوف بنط لوحدة، وصلت هون بنط لوحدة. ويبحث مزة. هلا صار فينا نفوت هيدي قديه. لازم نربح هون كم مزة، لازم نربح مزة. طلعنا كلب، بس من وين بدنا نحطه؟ ما بعرف. خلونا نشوف من وين. من هون بنحطه بنزو. يلا لازم نعمله، يعني لازم نعمله. نحن كان فينا ننط عالي، بس لأنه اشترينا هيدا ال dog فاضطرينا نرجع نطلع تنربح. قبل ما بلش هيدا الفيديو وقت كنت فيه كنت أعلى من هون. وهلا كان لازم، هلا لازم ننط أعلى من هيك عشان نقدر. يلا يلا لازم ننط أعلى من هيك عشان نقدر. لازم ننط أعلى عشان شو؟ عشان نقدر نفوت على المحل الأحمر بدل ما نشتري البيت اللي تحت، يعني الحيوان الأليف تبعنا. اللي ما بيعرف كلمة بيت معناتها حيوان الأليف. هلأ ما عم نقدر نعد هيدا. وقت بلشت كنت ألعب فيها لهون أو أكتر، ماني متذكر. بس المهم هلأ شو لازم؟ هلأ صرت رح نربح، عديناها. خاصة النط اللي عنا أعلى. وهلأ لازم نطلع بأي طريقة بس نشوف البيت لنا. يلا وينك يا بيت؟ تا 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 عشان نشوف نربحنا. يلا لازم أعلى صفي بعده. خلونا نشوف. ربحنا مرة تانية. هلا شكلنا ليدي. نيجي نشوف ايش عملنا. هلا لازم نربحها بأي طريقة، إنه هيك هيك ربحنا، بس النط تبعنا صار أضعف، ما بعرف ليش، لأنه نحنا وقتها حطينا win one ما نعرف إيش يعمل، بس حطينا وعم لي النطات، ففكرت إنه رجع لي إياهم كلهم، طلع لا. خلونا نشوف هيدا إيش يعمل. وين؟ أو بلا، خلينا نطلع. يلا أكتر. هوبلا، كده وصلنا. هلا شكلنا هلا بعد هيدا ما نخلص نتذكر. Baby dum dum. نسينا انه نحن نعمل فيديو، لانه فتت على الحمام ورجعت ونسيت نعمل فيديو، فعشان هيك ما حكيت. هلا فتنا على محل اسمه المون وطلع بتنا، طلع بتنا طلع لازم نربح 15 هاي مرة تنقدر نطلع. فهلا عم نحاول أعمل هيدا التحدي مشان نعمل التحدي وليك النطة تبعتنا أطولة بتوصلنا على القمر. الأسواب كانت بتوصلنا على القمر، ونحن أصلا هون بالقمر عند القمر. هيجيكن جاي أهو فوق، شفتوه القمر كان فوق. the moon. اللي ما بيعرف، اللي ما بيعرف إيش معنى قمر، هيدا القمر يطلع بالسما اللي مثل هيد، اللي مثل هيدا اللي تحت الطوبة. عشان اللي ما بيعرف قلتله. هلا هلا بدنا نقدر نربح المرة ونروح. وهلا رح نربح، شكلنا هلا رح نربح. نطتنا صوت بالألف، لكن نطتنا ما أعلاها. و هلا ربحنا 18 هي مرة بدل 15 هي مرة. هون لازم نربح 40 مرة عشان نقدر نزور. شكلنا غلطنا، هون لازم نرجع من هون. النطة مثل ما شفتوا صارت عالية، وليكو ما أعلاها. ربحت بأسهل طريقة، ربحت بأسهل وقت. يلا لازم ننط. ترى هيدا من أعلى نطة بلعبة روبلوكس. طلع هيدا لعبة عادية. وهلا رح نربح كمان السمكة، وسافرنا على الفضاء الخارجي. هلا لازم وهلا بدنا نجيب الفرد والمشروب وبس. لكن نطة ما أعلاها، نطة وحدة خلصنا ال map وسافرنا على الفضاء. يعني هلا إذا نزلنا فينا نطلع هيدي البناية، فينا نطلع لفوق هيدي البناية. اي والله فينا. هلا رجعنا نسينا ميتين انه عم نعمل فيديو. انا كنت عم احكي مع اختي. واليوم يمكن هلا على بكرة ببعد كم فيديو بدنا نعمل فيديو مع اخي، و رح تعرفوا من اخي. انا اسمي محمد فارس، بس انا سميت حالي بالقناة محمد BMN. وهلا الطنات اعلى قصة عشان نقدر نربح، وقدرنا هلا ربحنا 6 مرات، صرنا رابحين. وصل 16 مرة. رجعنا نسينا انه نعمل فيديو ليتين. انا ما بعرف ليه عن انت، مهم هلا كان بدنا عم نحاول نوصل، بدنا نشوف هيدا عرفت انه من حقيقي، لأنه مستحيل بهيك لعبة يكون في واحد حقيقي. اوه هلا قدرنا نعمل هيد. يلا نزلونا، او يمكن لازم ضروري ننزل لتحت محل علا 3 ساعات ننزل فيه، بس اوصل لازم نط. كنت ما نط عليه. خبطت بالسقف مخصدت. فاليوم ايه يلا عملناها، بطل في مشكلة. وخلص الفيديو، خلص الفيديو، bye bye. هلا معقول نعملكم فيديو جديد. و bye و bye.